محازاي أفكراتني كل التجزيها بركينا ستيلا حجها كحنقينا بلسي تفرار حنا لايلني أنا كوا آمنكون مغنياتسي قال تفكر كويني سمعني بحق اسكبلا تفكرها 49 نتبي كاب لبي إيه تفكر أنا إلكنسك أوكم من صحفة أنا قال معرخ ندو تفكر كويني أي سمعني عدت رأي عمنا خم تفكر رجس أني لهونكم مالتي قد حكى أنا أمنني مالتي كساب بركينا مساي كساب محنق تبت حوالد زلوا أخوينا يسمعني وديك حنا كتسلل بزحت رئي له أبو والد جن دار غير أخون مالتي من البات كتصاوتا ويكتلاقص عيلكن كيتو خون إلى ده حسب مالتي سوري انت عبدي لكن جن سوري مالتي ما عرف نزي تفكر أخوينا جن أيسمعني أشون كاني بركينا خسرت الكاسي مايك ستي الكائلا زحتتني والسر دي لا مالتي بزغنا قلنا أفتي حساباتكن كيد تحوي انت عايزبلني تقول محازع الموس حمش عمتك بحسابتك وعايزنا هنا اتخفف قريتي كروخ بس بأنسي لك كاباي رخبة كاباي ركبني رأي نسخة كاباي تركبني رأي كم فقراتنا نرنا جن بمحزنتيو سمعتينا برنا ناي فقرات سمعي ديكونس ناي محزنة سمعيتيو وقرأ يبلن مالجي حججن حانتي نحادر تدليا أفكاري ترخيب له نعاق مرعوا عندها الشباشوكها تقول كاباي مستفلها قالوا قال مسحاس كاسي اتفقري جميرني سلازي وي أنا كحنا تدعوي نمبر نسخة كتمرعو أنا بيني كونسي never أيكون الميتودن لا بعلا تفلت كيبلكا almost كل تجزيسي بركينا ستيا حج خاص كحنا قيات بلن لا سلازي انت أخي قبر زلني بجخ حق زنيل أنا كوا زحوي بتخكل أنا أمنكم معرف ندو تفكر قال زلا خويني يسمعني الحق زربا كذا قاقمو مالتي انت دا هالياقن يا مسا أخون كبلكا أيكلني قديف كيها أنا في أفكاريتك ترايكيد كبلكا أيكلني مهناتوس كلتيو أنا دو سنو يكون كون نسخة هادو سنو مالتي بليز ماي فاميلي وتوم سابسكرايب دي قوركم سابسكرايب قبرو مساكم زلوكو بحر عقلي 49 نتبيا جايس نا كل نخبات صحة شر قبرو زلكم حساباتك أو كومنت صحفوا مالتي إذا قداي أب هيوتكم أتيهم أباهم تزوجوا نفسي انتهي مقوركم حسيبكم مرقمكم كومنت صحفوا مالتي زحوي تفكرنا قالك تقولوا تغلنيا بركينا مستاي كحنا قيم بالجن انتهي متى جايز انت اخن كوينكن نعين افكر هاني بسميك اماين دستيا كوكا قلن دستيا بعد بيبسي بعد مريندا قلن دستيا ليناي تخن كين نعيد تفكران نفتح حساب غير جن كبيري بتعمي خبير مالتي قليل كوينير دكاجن هو سب كم قليل نقدر يكون زلمت كيا خات خلك ادخل ازلها دارغهم فوراتكم يركم كل نقدر تقبلوا درا انيركم سلازس ايدنو انا كبيرات نزحتو بتعمي كبيراتني حقها انت لا اخوين كمالش بتعمي كبيراتني سلازي ماي فاميلي زلكم حساباتك او كومنت صحف انتي مسلكم ودما انتي مغبركم مالسي ما حزاهم يا 5 عمت بحنساب زيركم لهم كله تزغبر تقبروا نيركم حجينا نعاتتك افكاري تراهيكم تمرعوها تحسبوا لهم نبا تخلو تاقولك كم تفكركم حج ترديوا كل تجزي بركينا ستيا حنقيه قلقليا حج خاخ حنقيه تبلالا سلازس انتهي مقوركم وتمودات بحلف مالتي اتنوالد جن معرخ ندزي تفكرها انت راخين كد انتهي بدي لكني انا مسكين بحر عقلي مسكين بسمي ما يستيع بركينا يتستاهل بعلي دموغوس كغنوالدتي انت خين كين هنا عيدي تفكران سلازي ماي فاميلي دلوكم حسابات او كومنت تصحفوا مالس نعي كبيداتني ناي بحقي ولا حنتك الزارب اي كالكون مالتي اتقول اخا نسو كيدو مالسي نسغي وديخ مالتي يكونن تادي يعني سو تزي تحنقكي تزي بركينا تزي ستخي بزح تزي عقرقركي زحيش سبات قديفهم ناسي نفسنا هنقدفا يبلنا
حدا نفسنا خفكر أزغل وين ما حنتي نفس خفكر أزغلسي حنتي نفس خطر عيخي سلازي نفس تغانا خني فلما فقري كاب نفس خاي جمر لعل نفس خام بفكار جن نفس امتحات كويني دي سمعني تتنققي تفكر جن تلاقين خا دليتو بهجو حلمو خسمر له حق زيو جدا مس هيكون يزبل جن سسعي وخوين السمعنا مالي نتم تفكرهم سبانسي كابخاز بالسب كرخو خلو استحجزهم أنا خوي بقى مسوات تخفل كرحقة كان زللي بمرحق تحبابرو إذا كفروا كيو سلازي تحبابريو زيادة فكريو نفقري نقانزا فقري زيادة بمفكري خفت قانزا توصل مالتي سلازي أمنا حلو اللي يخبأ كدلي كم حنقتن كاب بركينا مستاي ساكت ديلنا نقرات كم مقبر عدو علي نساخة أرجعيا كل اخترد فتن يا أو كومنت كات ختتل زلكم حسابات أو كومنت صحفوا مساهم صنع خوا بعن شاتنا تبحر عليه never forget to follow never forget to subscribe guys كلهم بتصحى شير كومنت لايك يترسعوا أبقى تسألي رخبنا guys thank you